عليكم، معكم فاطمة زهرة البري. عندنا خمسة ديال لي agents économiques: les ménages, les sociétés non financières, les sociétés financières, les administrations publiques et le reste du monde. Les ménages هما une personne ولا بزاف ديال الناس عندهم un revenu وكيشاركوا في la consommation ديالهم. Les ménages كيتصنفوا لينا خمسة ديال الأصناف. عندنا les exploitants agricoles واللي هما مالين الأراضي، les ouvriers agricoles واللي هما خدامين عندهم هما الفلاحة، le salarié هو الأجير، les cadres supérieurs et professions libérales، les inactifs les retraités واللي هما المتقاعدين. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا لي ريسورس دو ميناج. بالنسبه لي ريسورس كنقصدو بهم الموارد، ولي زومبلوا كنقصدو بهم الاستعمالات ديال هاد الموارد هادو. دابا غادي نبداو بلي ريسورس دو ميناج. اول حاجه عندنا هما لي ريفوني. لي ريفوني كيتقسمونا لزوج: لو سالير واللي هو الخلاص ديال واحد خدام في القطاع الخاص، و لو تريتمون هو الخلاص ديال واحد خدام في القطاع العام. عندنا لي بريستاسيون سوسيال واللي هما المساعدات الاجتماعيه، لي زانتيري كريديتور وهما الفوائد اللي كنتوصلوا بهم فاش كنكونوا حاطين دي ديبو في لا بنك باغ اكزومبل. عندنا لي كريدي. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا دي ميناج. عندنا لا كونسوماسيون اللي هي الاستهلاك، ليبارن هو الادخار، لانفستيسمون واللي هو الاستثمار، وعندنا حتى لي زامبو لي تاكس بحال الضريبه على الدخل. وعندنا لي كوتيزاسيون سوسيال واللي هما المساهمات الاجتماعيه، كيكونوا عباره عن اقتطاعات من الاجره ديالنا واللي كنعطيوهم على حساب الصحه ديالنا ولا على حساب باش نشدو التقاعد في الاخير. لا فونكسيون برينسيبال دي ميناج هي لا كونسوماسيون دي بيان اي دي سيرفيس. دابا غادي ندوزو لي زونتربريز ولا لي سوسيتي نون فينانسيير. كنقصدو بها واحد الشركه اللي كتصنع ليا دي بيان و دي سيرفيس باش في الاخر تبيعهم في واحد لو مارشي وتربح منهم ان بينيفيس، يعني يدخل منهم الفلوس. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا و لي ريسورس دي زونتربريز. بالنسبه لي ريسورس عندنا لي برودوي دو فونت. لي برودوي دو فونت كنقصدو بهم الفلوس اللي كتربحهم لونتربريز من داكشي اللي كتبيعو. عندنا لو كابيتال اللي هو راس المال كيكون عند اي اونتربريز في الاول. عندنا لي ديت هما الكريديات اللي كتقدر تاخذهم من عند لي فورنيسور ولا من عند اون بنك. عندنا لي سوبفونسيون هما المساعدات اللي كتعطيهم ليطا ولا الدوله. وعندنا لي ريزيرف. لي ريزيرف هما بحال دابا مثلا لونتربريز في الاخر ديال العام فاش كتربح ان بينيفيس كتاخذ منه واحد الجزء كتخبيه، هذاك كنسميوه اون ريزيرف. عندنا لي زانفيستيسمون اللي هو الاستثمار ولا العائده ديال هذاك الاستثمار. وعندنا لي زانتيري كريديتور. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا دون اونتربريز. عندنا لا كونسوماسيون انترميديير. نعطيكم مثال: عندنا واحد المطيشه وحق ديال المطيشه، كاع لي زوبيراسيون و لي بيان و اي حاجه داخله ما بيناتهم هي اون كونسوماسيون انترميديير. دابا غادي ندوزو لي زامبو اي لي تاكس، يعني الضرائب. لي كوتيزاسيون سوسيال هما المساهمات الاجتماعيه. لي زانتيري ديبيتور بحال مثلا فاش كناخذ واحد الكريدي كنخلص عليه دي زانتيري، هادوك هما لي زانتيري ديبيتور. لي سالير الخلاص اللي كنعطيهم لي زوفريي ديالي. بلاسمون هو واحد المبلغ من المال كتحطو لونتربريز في لا بنك. لا فونكسيون برينسيبال دي زونتربريز ولا الدور الاساسي ديالهم هو لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس. دابا غادي ندوزو لي انستيتيوشن فينانسيير، هما مؤسسات يقدموا لينا واحد الخدمه ماليه. تقدر تكون اون بنك، ان ايتابليسمون دو كريدي ولا اون اسيورونس. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا لي ريسورس دي انستيتيوشن فينانسيير. اول حاجه نبداو بها هما لي ريسورس. عندنا لو كابيتال ديال هاد لي انستيتيوشن، لي زانتيري ريسو واللي هما الفوائد اللي كتاخذهم من عند الناس اللي كتعطيهم لي كريدي. عندنا لي ديبو اي لي بلاسمون وهما الفلوس اللي كيحطوهم عندها لي زوطر اجون ايكونوميك. وعندنا لي سوبفونسيون اللي كتعطيهم لها ليطا. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا دي انستيتيوشن فينانسيير. اول حاجه لا كونسوماسيون انترميديير، لي زانتيري فيرسي واللي هما الفوائد اللي كتعطيهم الناس اللي كيحطوا عندها الفلوس. لي انفستيسمون اي لي زامبو اي لي تاكس. عندنا لي كريدي اكوردي. عندنا لي كوتيزاسيون سوسيال. وعندنا لي ديفيدوند اي بروفي. ديفيدوند كنقصدوا بهم هما الارباح ديال الناس اللي مشاركين في لو كابيتال. لا فونكسيون برينسيبال ديال لي انستيتيوشن فينانسيير هي سي دو برودوير ان سيرفيس فينانسيي. دابا غادي ندوزو لي زادمينستراسيون بوبليك واللي هما المؤسسات ديال الدوله. المؤسسات ديال الدوله نقدروا نقسموهم ل 3 بارتي. عندنا لي زادمينستراسيون سنترال بحال الوزارات. عندنا لي كوليكتيفيتي لوكال بحال العمالات المقاطعات. عندنا حتى لي زونتربريز بوبليك بحال واحد الشركه ولا واحد لوطيل ديال الدوله، وحتى المستشفيات والمدارس. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا لي ريسورس دي زادمينستراسيون بوبليك. بالنسبه لي ريسورس عندنا لي زامبو اي لي تاكس
واللي هما الضرائب اللي كتجمعهم عند كاع لي زاجون ايكونوميك، لي ديت بوبليك اللي كتعطيهم لي زاجون ايكونوميك يعني الكريديات اللي كتعطيهم ليهم، لي كوتيزاسيون سوسيال وهما المساهمات الاجتماعيه اللي كتجمعهم من عند لي زاجون ايكونوميك. عندنا لي روسيت دو بريفاتيزاسيون، يعني واحد لونتربريز مثلا ديال الدوله فاش كتبيعها كتردها بريفي. لي زانتيري سوبري، يعني هادوك لي بري اللي كتعطيهم الدوله للناس ولا لي زونتربريز كيرجعوا عليها دي زانتيري، حتى هادو كيتعتبروا من لي ريسورس دي زادمينستراسيون بوبليك. عندنا اخر حاجه لي دون اوبتوني، يعني فاش شي واحد كيعطي للدوله ان دون ولا شي دوله اخرى كتعطي للدوله ان دون. دابا غادي ندوزو لي زومبلوا دي زادمينستراسيون. عندنا لو كونسوماسيون بوبليك واللي هي بيروات ولا ستيلوات ولا انترنت، الماء والضوء اللي كتستعمل الدوله. عندنا لانفستيسمون بوبليك بحال الطرق الوطنيه ولا الجهويه اللي كتبنيهم الدوله ولا كتصلحهم. عندنا لي بري بوبليك هما الكريديات اللي كتعطيهم الدوله لدي زونتربريز باغ اكزومبل. عندنا لي سوبونسيون اكوردي هما المساعدات اللي كتعطيهم الدوله لدي زونتربريز باغ اكزومبل. عندنا لي دون اكوردي هما الهبات اللي كتعطيهم الدوله لدول اخرين ولا لدي ميناج باغ اكزومبل. عندنا لي تريتمون. لا فونكسيون برينسيبال دي زادمينستراسيون بوبليك هي لا برودكسيون دي بيان نون مارشون و كازي غراتوي، يعني كتصنع لينا دي بيان فابور ولا بواحد المبلغ ديال المال اللي قليل. دابا غادي ندوزو لاخر اجون ايكونوميك واللي هو لو ريست دو موند. لو ريست دو موند هو اي اجون ايكونوميك ما كينتميش لو تيريتوار ناسيونال، يعني ما كينتميش للبلاد ديالنا. لي زوبيراسيون اللي نقدروا نديروهم مع لو ريست دو موند هما l'exportation et l'importation des biens et des services، يعني الاستيراد والتصدير. عندنا لي زومبران اي لي ديت، يعني نقدروا انا ناخذ واحد الكريدي من برا ولا الناس اللي في البلدان المجاوره ياخذوا من عند البلاد ديالنا كريدي. واخر حاجه عندنا هي لي ترانسفير دو ريفوني. ولو ترانسفير يقدر يكون غير ما بين ناس عاديين، انا صيفط لماما وماما صيفطت ليا من برا، ويقدر يكون ترانسفير ديال دي سالير، يعني مثلا شي واحد خدام برا صيفطوا ليه الخلصه ديالو للمغرب. بين قوسين غنشرح لكم جوج مصطلحات. اولهم لو فلو ريال واللي هو ان موفمون دو بيان اي دو سيرفيس entre deux agents économiques. Le flux monétaire هو un mouvement d'argent entre deux agents économiques. ما تنساوش انكم تشاركوا في القناه، تضغطوا على زر الاعجاب وتفعلوا خاصيه الجرس. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.